والجو نار في كل حته في جسمك. سيوة بقى فيها بحيرات الملح، المايه شايلاني من فوق، هي مبدئيا بتلكم. الحاله نون الحلقات قد تترت افي سيوان الامازيغ المصرة. الأمازيغ مصر. أول حاجة حسيتها من أول لحظة وصلت فيها سيوة هي البساطة اللي بتشوفها في أهل البلد وفي مبانيها وفي كل شبر فيها. سيوة لسه محتفظة بأصلها، واكتشفت قد إيه إحنا ما نعرفش حاجة عن سيوة وأهل سيوة، فخليني النهاردة أعرفكم بيهم. نغرابة لسيوان. أهل سيوة هم الأمازيغ، وبيتكلموا اللغة العربية واللغة الأمازيغية السيوية. نش عيسى عبد الحميد نقر غور دلكتي من مدرسة أبو بكر الصديق. أنا عيسى عبد الحميد عيسى باهي من مدرسة أبو بكر الصديق. نيشة حدادي من قبيلة الحدادية. وعشان أقدر أعرف أكتر عن الأمازيغ رحت قابلت الشيخ عمر راجح، شيخ قبيلة أولاد موسى، وسألته مين هم الأمازيغ. الأمازيغ هم الشعب الحر، عاش في هذه المنطقة من أول مصر لليبيا لتونس للمغرب العربي كله، وهم موجودين من أيام الفراعنة. حتى في حكام في العصر الفرعوني حكام أمازيغ معروفين زي ششنق، ده حاكم فرعوني أمازيغي موجود. القبائل الموجودة في سيوة هم 10 قبائل. في الآونة الأخيرة جت قبيلة من غرب من ليبيا يعني اسمها قبيلة الشهيبات، وسكنت قرية اسمها بهي الدين أقصى غرب سيوة على الحدود، وبقينا مع بعض كلنا 11 قبيلة عايشين كأننا رجل واحد. لما بيبقى في اختلافات بيحلها شيخ القبيلة بمعاونة عقلاء أو مجلس أجواد. سيوة يعني جمال الطبيعة ونقاء الهواء، والأهم إن سيوة غنية بالثروات اللي بتخليها على قائمة أحسن الأماكن اللي ممكن تزورها في العالم لغرض الاستشفاء والسياحة العلاجية. أما دوا كمر حساب إنك إني قاعد معاض. يلا بينا. دلوقتي تقلع هدومك وتنزل على الحفرة دي لمدة 10 دقايق عشان تفتح المساء، وبعد 10 دقايق من الحفرة تخش على الخيمة تقعد من نص ساعة لساعة إلا ربع. أنا عايز أقول لكم إن أصلا الجو يعني في عز الحر، إحنا دلوقتي الساعة 2 الظهر، جو الشمس يعني في وسط السماء والجو نار. ففكرة أصلا إن أنت تقعد في الرملة دي من غير هدوم يعني أما نشوف. دلوقتي إحنا كده قلعنا الهدوم وجاهزين بقى ننزل في الحفرة. بسم الله. 10 دقايق تخش الخيمة. أنت طبعا حاسس بسخونية في كل حتة في جسمك، لأن الرملة محوطاك من كل حتة، فأنت حاسس بسخونية في كل مكان، في كل سنتي في جسمك. اللسعة الأولى لما تنزل في الحفرة هي تشيل السموم اللي في جسمك كلها. مش لازم الواحد يكون مريض ومش قادر يمشي ويجي، لا ابدا. مجرد انك بتيجي وبتجدد النهارده اقول لك ايه شبابك بالجو الطبيعه. حضرتك قدامك جبل الدكرور هنا بيعكس اشعه الشمس على المنطقه اللي احنا موجودين فيها، اللي هي بتتميز بالرمال المشعه، وهي المنطقه يمكن الوحيده اللي مشهوره بحمامات الرمل لموقعها. وسبحان الله بحر الرمال على مرمى البصر مفتوح، ولكن هذه المنطقه ربنا حباها بهذه الخواص اللي هي بتجيب نتائج إيجابية لناس كتير بتيجي تتعالج. بالوقت انت داخل الخيمة وتمرغ في جوه الرملة جسمك من غير هدوم، ونديك تشرب حلبة على طول. تاخد حلبة عشان تساعد لك في العرق. سيوة بقى فيها ينابيع مية طبيعية، فيها عيون مية سخنة. في وسط الصحراء كده تلاقي مرة واحدة عين وحواليها كله خضار، يعني انت ماشي صحراء في كل حتة وتلاقي كده بقعة من الأرض كلها خضار، دي حوالين العين. العين غالبا بتطلع مية وتسقي بقى الحتة اللي حواليها دي كلها. حوالي 31 سنة العين دي بتطلع مية ما بتوقفش. بعد ما شفنا بحيرة واحد اللي هي المياه السخنة اللي طالعة من الأرض، بتيجي هنا بحيرة المياه الباردة. بحيرة المياه الباردة المفروض إن هي يعني قريبة جدا من البحيرة الأولى اللي هي السخنة، ولكن دي مياه ساقعة. المفروض إن المياه دي هي نفس المياه اللي هناك تحت الأرض، دي برضو هنا بتطلع من تحت الأرض ولكن ساقعة. سبحان الله، التانية سخنة ودي ساقعة.
دي اول مره بالنسبه لي اشوف اصلا بحيره ملح. كل اللي بشوفه في الفيديوهات ناس بتنزل وبتطفو وبتاع وكلام من ده، انا دي بالنسبه لي هتبقى اول مره. بعض البحيرات هنا تلاقيها ادت على اللون الاحمر ده او البينك اللي هو بيبقى شبه ملح الهيمالايا، بيجي دايما بينك كده، فده معناه ان في عناصر معدنيه مفيده في الميه دي. المفروض ان انا متقرص هنا في دراعي كله ودراعي التاني وجسمي كله من الناموس. بحيرات الملح المعروف عنها ان هي بتشفي اي مرض جلدي. انا برضو عندي اكزيما، الناس اللي تبقى عارفه الاكزيما هي بتبقى حاجه كده قشره مش عارف باينه ولا لا، ولكن هي برضو في جسمي، عندي في ايدي وعندي في رجلي. فهننزل المايه ونشوف هل فعلا الحاجات دي هتتعالج. المفروض ان انت يعني بتجرب كذا مره مش من مره واحده. في ناس ممكن تيجي مره وفي ناس ممكن تحتاج 3 مرات حسب طبعا الحاله الجلديه بتاعتك او المشكله اللي عندك. خلينا نجرب. لو انت بتعرفش تعوم ما تشغلش بالك، انت كده كده هتطفو. المايه شايلاني من فوق، يعني اللي هو ايه، بتقول اطلع بره. يا لهوي على الجمال، انا ممكن اقعد هنا يعني طول العمر. الأكل في سيوة كمان مختلف، والصراحة أنا كنت حريص إني أجرب حاجات ما يعرفهاش غير أهل سيوة، وحاجات ما بيعملهاش غير أهل سيوة. أنا هنفض البلح عشان ينزل اللي هو الطيب، البلح الطيبة. أيوه. والبلح الصفراء هتفضل فوق عشان تنضج. الأول بالنسبة للأكل السيوي، عشان البلد طبيعتها زراعية، فتلاحظ إن الأكل كله مستمد من الحاجتين الأساسيين، البلح والزيتون. فدي طبخة اسمها تجلنتيني أو عصيدة البلح. عصيدة البلح بتتعمل مكوناتها 3 حاجات، الدقيق والبلح وزيت الزيتون. تمام؟ مجرد إن إحنا بنخلط الدقيق مع البلح وزيت الزيتون وبيتقلبوا فترة طويلة شوية، وعشان مكوناتها زي ما قلت لك 3 حاجات دي، فبتبقى الباور فيها عالي يعني. وعشان كده هي مناسبة للفطار. الراجل لما ياكل الأكلة دي في الفطار بيبقى بتدي كمية طاقة كبيرة بتساعده في طول اليوم. عشان كده الأكلة دي مناسبة إيه للفطار. طيب خلينا نجرب التجلنتيني والشاي الاخضر. هي مبدئيا بتلكم، يعني بتخش الاكل في الصوابع تجيب من الاخر، اطعم من المعلقه، في ميزه اكيد طبيعي. لو كلت الرز بالليل عنده طعم احسن من المعلقه. اكيد بتحس بيه. وتغمس كده بزيت زيتون عشان ده هنا زيت زيتون في النص. لو كلت تجلنتيني ما غمستش زيت زيتون كده ما يبقاش فيها طعم. لا رائعه. جميله، عندها طاقه دي. بس دي حلو يعني، اكله حلوه. بعدين دي طاقه. انا حاسس ان الطاقه بتطلع من صدري دلوقتي. لا التجلنتيني يعني اكله رائعه. طبعا الاكله دي ما بتتباعش هنا في محلات ولا اي حاجه. لا اكل بيتي بس. واتوغانا خدنيت من مجن عمر سيل الجنت من مجن عمر سيا كتشان كان نهار نصبح لنا مسان نادق يطلع نظر السرنج الموت يمنس المصيبت كان يتادم في لك اللوم الموت قص صبح تعلم الدنيا تنك تتظلم تفلنم تقول ساعات نس قندماط بلا قدرت قسي ولاد كان قدراتها كان صرخات سكرت الموت وعرت بعديها موتت الصينيك كيك تشنك يحطناك يعزني فلين يجنك لا تنقرك غير طاعت. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده. حاجة من الحاجات المشهورة هنا في سيوة خصوصا في الأكل هو الردم، إن هم بيردموا الأكل سواء بقى فراخ أو لحمة وبيسموها أبو مردم. أبو مردم ده بيدفنوه في البرميل اللي انتوا شايفينه ده، وبيستخدموا في إشعال النار بتاعته حطب شجر الزيتون، فبيولعوا
في الخشب بتاع شجر الزيتون الاول لحد ما يتحول لحطب، وبعد كده بينزلوا فيه الاكل. الله الله، هو ده الكلام. ده الشكل النهائي الفرخة بعد ما طلعت من الرد، متحمرة من كل حتة. خلينا بقى ندوق اللحمة بتاعت الفراخ دايبة. هي طعمها بالنسبة لي فراخ جريلد شوية يعني، بس مستوية قوي. هو بيقولوا دلوقتي ان هي الاصل في الردم هو ان هم بيردموا، بتكون مثلا جدي او خروف، يشيل الاحشاء ويحطوه كامل، يبقى زي الفل. عايزين نجربه ده المرة الجاية. أنا اسمي السيد علي سرحان، وشهرتي سيد مؤمية من قبيلة أولاد موسى. أنا أساسا شغلي شغل فسائل النخل. كده ده قلب الجمار. ده الجمار. جمار. سابع يوم الفرح الأم تروح تشوف بنتها. في اليوم ده أنا عليا كعريس من خلال الشباب زمايلي بيروحوا الجناين أو المزرعة، بيجيبوا حاجة اسمها الجمار اللي هو قلب النخلة الداخلي. ده بيتقطع لحتت صغيرة، بتيجي الأم ومعاها مجموعة كبيرة من السيدات، بيتقدم لهم الهدايا والمشاريب. بيبقى جزء من الهدية إن أنا بقدم الجمار أو قلب النخلة. اللي بيحبك يديك جمار طبعا. أخبار سكر ولا بيدوب في البق. بيدوب في البق، أي حاجة بيدوب. طعمه ممرر شوية. لا ده أساسا هنا لو في أماكن فيها مية زيادة بيبقى جمار زي السكر، عشان من السكر أساسا يعني عامة يعني. الفكرة إن القلب النخلة ده عشان تطلعه لازم أن تتخلص من النخلة تماما، فهي أكنك بتضحي بنخلة عشان تدي القلب بتاعها لحد أنت بتحبه. فالجمار هو تقدير في سيوة. أهل سيوة بيشتغلوا في حاجات كتير، ولكن أهمهم التجارة والزراعة. الحاجات المشهورة جدا في سيوة، ويعني من أكتر الحاجات المشهورة بسيوة هي الزيتون. فالنهاردة احنا هنا في مزرعة زيتون عند عبد الله. تجيب السلم بتحطه وبتطلع بتخرط بقى. تخرط بقى انت بتنزل الزيتون كده بتنزل بإيدك. الزيتون بايدك. بعد كده لما بينزل على الارض كده زمان كنا بننقيه بالايد كده، تمام، عشان تطلع منه الايه العفش والحاجات اللي نازله. انما دلوقتي لا، اتطورت في حاجه اسمها السرابه، يعني بتحط الزيتون من فوق بيطلع تحت متنقي. القشر بينزل من ايه، في فتحات كده في النص بينزل اللي تحت كده. حلو جدا، بيطلع الزيتون نظيف. هي اسرع في نفس الوقت بتنجز لك شغل اكتر. مستوي، بس هو مش احمر ده والله، ده ابيض. ده لونه ابيض. خلينا نجرب الرمان الابيض. جرب. حلو حلوه. لا والله، كملها بقى. حاجه كده طبيعيه طالعه من الارض على طول. ما ينفعش تيجي سيوة إلا لازم تزور السوق. السوق بقى هتتبضع منه كل حاجة، عندهم زيت زيتون وبلح وجميع أنواع العسل والكريمات ومش عارف إيه والكلام ده كله. عندهم كمية مربات غير طبيعية، مربى زيتون، مربى كركديه، مربى تين، مربى بلح. طب أي حد هيجي لك يا محمود هتظبطه؟ وباله تحت أمرك. أي حد يجي لك يقول لك من طرف كريم هتظبطه، تعمل معاه تخفيض؟ لا مفيش مشاكل. ماشي. زيارتي لسيوة كانت زيارة للتعارف، لأني كنت أول مرة أروح سيوة، وبعد ما لفيت سيوة حبيتها واكتشفت قد إيه جمالها مختلف عن أي مكان روحته قبل كده. وفي النهاية أحب أشكر أهل سيوة الكرام، وأشكر منتجع سيوة شالي لاستضافتهم ليا طوال الفترة اللي كنت فيها في سيوة. وأخيرا لو عجبك الفيديو بقى يعني متنساش تعمل لايك، يعني شير، أي حاجة. أشوفكم إن شاء الله الفيديو اللي جاي. سيوة خير من العالم.